ايوه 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 يا ننوش، بعد هالتعب لازم هيك واحد يتغذى. الله الله، بس اعرف مين عم يبعث لك هالفخاده تقولي جناح عصفور؟ طيب هذا الموجود. هذا فخذ عصفور، هذا مو فخذ دجاج صغير، تعمل لها هيك تزمط مثل الجناحات. خلي واحدة منهم تجيب ربطة خبز. جيبوا، جيب مي خبز، جيب مو خبز، جيب مو لي خبز، جيب مو لي. وتقسمهم. هلا انا بشقف لك اياهم. هاتوا هاتوا خبز نانسي، وينه؟ يلا يلا. حاطينه بالفريزر صح؟ في بالبراد. طيب شوف، ايه جيبي لي خبز. تقول نانسي هي اللي عم تعمليه قال اسمها فتة بيض عنده. مو البيض بيكون فيه مرقة ولا لا؟ ها؟ البيض ما بيكون فيه مرقة شوي ولا لا؟ انا راح اشقف الخبز هاي معه. فتة بيض. فتة بيض؟ ايه. نحن بنقول له تريت، ليش سموه تريت امي؟ ما بعرف. ها؟ نحن بنحط افتحوه ولا مثل ما هو؟ افتحوه. افتحوا احسن. هيك مناح ولا اصغر؟ اصغر. خلص بس ما زيت زيت. اخذ منك ال okay. هلا امي حطيت الثوم مع اللبن. ايوه قدان لسه. جبت فيمتو هاريتشو. جبته فيمتو، بس انا والله كنت عم بغسل السجاده، شو بعرفني؟ عم بغسل هي عم بتطقطق اللي يا امي. ايمتى بدك تحطيها؟ مع الاذان بصب البيض بفتحها على وقتها. ايه مشان ما ناكل بارد. هاي هلا خلص خلصت. في غير الثوم بتحطيه مع اللبن؟ لا ما في شيء ثاني. لا لا لا، خلوني بس انا. هذا يمكن هي ما في واحد مدور. هذا اللبن غنى ما جبناه. منيح الخبزات هدول بتعرفوا؟ رقاق. لا غير الرقاق، قربوا يبيتوا، فمنيح طلعت هاي الاكله. حرام. لا اذا صاروا يرشفوا انا شو هاد؟ من الفرق يمكن. نانسي ليش ما في هيك صحن مدور احسن؟ لانه طوات البيض مدوره، بنطبها فوق ما بقسمها تقسيم، عرفتي؟ ايه مدور. لا عم شو هي؟ فكر ايش هلا كل مره قعدت عندي صينية فرن مرت عمي. حسن ما قومكم باكل على تصبر الخبز. لا كبيرة، ايش على الطريق عاملين اصغر من هيك. ايه حاضر هاي بس. هاي بس. عشان يقلب معي. ايش بدك تعمليه قالب يعني انت؟ عشان لانه البيض يجي البيض على قدها بنيتي. بنيته الحقيقة. ايه شو هي هاي فيها مرقة، شوف هيك عفت الخبز يطلق دنيا كمان. شو؟ ايش بدك؟ بدك كمان؟ هاد قليل. لا مو قليل ابني، في غير اكل، في لبنيه وفي غير اكل. هون.